لان المشكلة بالسند، اذا تلاحظ السند الان امامك، قلنا نتكلم بالدليل، السند موجود باسم ابنه. هاي استاذ. إيه. شوف هذه التواقيع امام انظارك. احنا قلنا هاي التواقيع اعضاء من وزارة الصحة وقعوا لإنشاء مقر للمكتب الاستشاري التعليمي الطبي والبحوث الأكاديمية، صادق عليها الوزير. هذول يحتاجون أرض، هذه الأرض اللي أعطوه إياها حسبوا المتر لإنشاء هذا المجمع، اللي هم عندهم أراضي غير هذه الأرض، لكن راحوا واشتروا أرض، اشتروا هذه الأرض المتر الواحد ب7,250,000. المساحة الكلية لهذه الأرض 1688، تطلع حوالي ب 12 مليار هذه الأرض. بالنتيجة هذه الأرض تعود إلى أقارب الوزير، أحد أعضائها هو أقارب الوزير. سعرها الحقيقي هذه الأرض مبالغ به، تسوى حوالي 5 مليار فدون، تم تقييمها بسعر يتجاوز 12 مليار لغرض انشاء مجمع، وهم عندهم اراضي. هاي ال 12 مليار وتصادقون عليها، حتى الوزير كان المفروض ما يصادق، لان المشكلة بالسند. اذا تلاحظ السند الان امامك، قلنا نتكلم بالدليل، السند موجود باسم ابنه. انت تشتري قطعه بها اسم ابنك، هاي شلون صارت؟